السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم قناة ام عبدو. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير ان شاء الله باذن الله. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم la salade ديال العراضه تتجي. ندوزو دابا نبداو على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشلاضه بريستيج. انا فورت شوية ديال الخضره، اللوبيا والبطاطا وخيزو، وسلقت الروز. دابا ان شاء الله غادي ندوز معكم خطوة بخطوه، غادي نخدم وغادي نعطيكم المقادير. بسم الله. دابا غادي نجيب هذا الروز، غادي نعمر به الاناناس، دوك النصوص ديال الاناناس اللي خويت. عندي شوية ديال الخوخ مقطعه وعندي اناناس، غادي نديرو مع الروز. عندي شوية ديال الزبيب وشوية ديال الكركاع. غادي نزيد عليهم واحد شوية ديال الصلصه ديال المايونيز اللي قاديت، هي شوية ما نكثرش مع هاد الشلاضه. هاد الروز هذا بغيتو يكون حلو، ما بغيتوش يكون، وانا دايرة المطارد هنايا شوية عاطي الحموضة. غادي نزيد فيها معلقه ديال العسل هي صغيرة، غادي نجيب هاد النصوص اللي خويت غادي نعمرهم ديال الاناناس. بسم الله. غادي نديهم نحطهم في الثلاجة. عندي حامضه عصره هنايا، غادي ندير la sauce باش غادي ندير الخضر. وزيت الزيتون تقريبا شي نص كاس ديال الزيت. شوية ديال الابزار، وشوية ديال الملح مع دوك الروز سالقاه بالملح، والخضره حتى هي دايرة فيها الملح. بسم الله. عندي هذا الروز سالقاه سالقاه مع شوية جلبانه. زدت فيه شوية ديال الفلفله مشوية حمراء وصفراء. عندي واحد العلبة ديال الطون صغيرة حيت ليها الزيت. شوية ديال الربيع، غادي نزيد فيه المايونيز. نزيد شوية الملح. غادي نعمر هاد الزلافه. صافي نعمرها. دابا غادي نقلب عليها هاد السلوفان ونضغط مزيان باش تعطينا ديك الفورمة اللي بغينا، باش ملي نقلبوها ما تفكش، ما تحلش. هنا عندي الفلفله حمراء وصفراء وشوية البصله ومطيشه. هاد الفلفله راه شويتها. صافي نخليها هنايا. غناخد البطاطا هاد البطاطا ملي فورتها دهنتها بشوية الزيت والروز. واحد القضية ما قلتهاش لكم، ملي سلقته دوزتو تحت الروبيني باش وقفت ليه داك الطياب. غادي نزيد عليها شوية البصله مشلضه رقيقه، نزيد عليها شوية la sauce، شوية ديال الربيع، اللوبيا حتى هي ندير نزيد عليها شوية البصله، نزيد عليها شوية لاصوص، خيزو حتى هو ندير ليه شوية لاصوص وشوية ديال البصله والربيع. عندي الباربه، البصله نزيد عليها شوية، عفوا الباربه نزيد عليها شوية ديال البصله والقزبر، نزيد عليها شوية ديال لاصوص، صافي. دابا ان شاء الله غادي نمسح هاد البلاصة ونجيب الطبسيل ديالي اللي غنقاد فيه هاد الشلاضه. درت القمرون في المقله، دابا غادي نشحرو بشوية زيت الزيتون، ندير ليه شوية الملح وشوية ديال الثوم بودره. ما كثروش ليه العطريه بزاف، اصلا هو بنين بلا عطريه. دابا ندوزو نقادو الطبسيل ديالنا ان شاء الله باذن الله. هانتوما البنات انا قديت الخس ودرت هاد الزلافه في الوسط كتيبان لكم. باش غنحط فوق منها الروز. درت فيها الخس، هاد الزلافه غطيتها بالخس. نتمنى يكون واضح في الفيديو. دابا غادي نقبط هاد الروز اللي صايبت في هاد الزلافه وغادي نقلبوه هنا في هاد الطبسيل. هاد الميكه تتساعدنا باش ما يلصقش لينا الروز في الزلافه وما يبغيش ينزل. هذا لي الشكل ديالو. تيبان لكم هنا درت الروز حلو وهنا درت الروز بالح. كاين اللي ما تيبغيش الروز مالح ياكل حلو. دابا غادي نستف الخضرة. بسم الله. وغادي ندير بالجهة اللي مقابلاها نفس الخضرة اللي درت. دابا غادي نجيبو فواكه البحر. بسم الله. اولا القمرون، غادي نكملها بالتزيين ونرجع معكم ان شاء الله. البنات لحقنا النهاية ديال الفيديو. هذه هي la salade اللي وجدت معكم اليوم اولا سلطة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، عندها تجي رائعة وترضيو بها الضيوف ديالكم وبصحتكم وراحتكم.